لازم يا جماعة اخليها تتضاعف حجمها، وانا بدخلها الفرن مخبطهاش خالص ولا حركها. بعد ما يتضاعف حجمها هدهن وشها ايه، من ناس ما بتحبش البيض، ناس ما بتحبش اي حاجه من دي، ممكن ادهن وشها ميه بسكر. معايا هنا انا نص كوبايه ميه، عليها معلقه واحده صغيره نسكافيه بلاك، هيخش على رف اوسط، درجه الحراره 200 كده. دي كل عوامل نجاح العجين او المخبوزات اللي انت عايزاها هشه. حلو الكلام. خرجت من الفرن سخنه جدا، عايزاها طريه جدا. هنبتدي نغطيها كده بفوطه، ونحط فوق الفوطه كيس، على اي كيس، اي نوع كيس عندك، ويبتدي عشان يكتم الحراره جواه يطريها. عايزه الوش مقرمش، سيبيها كده مكشوفه، تبقى ممتازه ممتازه، احلى عيش ممكن تاكليه. عايزه تزودي في عجينته زبده، عايزه تزودي لبن كمان، مفيش مشكله، بس اللبن الكتير فيه هتلاقيه فيه فتوله بسيطه، لازم ياخد ميه ولبن. تمام.